عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. الفيديو ده مسجل يوم 16/6/2025. ان شاء الله في الفيديو ده انا هبدا سلسله 2025 ليكتشر سيريز. طيب السلسله دي هدفها ايه؟ السلسله دي هدفها ازاي تقدر تجيب 30 بيب باستمرار في الماركت بشكل مستمر يوميا. طبعا انا جات لي اسئله كتير، يا دكتور احنا بندخل الماركت السعر بيعمل ارباح ولكن انا مش بقفل الصفقه وبالتالي السعر بيعكس عليا. جاتني اسئله عن هل اللي احنا بنشوفه في اغلب السوشيال ميديا هل ده شيء منطقي؟ هل ده شيء واقعي؟ اغلب الناس اللي موجوده على السوشيال ميديا بتتكلم بالبر بلاي، هل هم فعلا بيعملوا الكلام ده على حساب حقيقي؟ هل الكلام ده ريل واقعي؟ بالطبيعي انا بسال ليه بتقول كده، بلاقي معظم الاجابات عباره عن يا دكتور الماركت بيبقى شيء والبر بلاي بيبقى شيء، وان انا اسمع الواحد بيتكلم على بر بلاي شيء مختلف تماما. ومن المبدأ ده هدف السلسلة دي هو ان انا اعلمك ازاي تقدر توصل ل 30 نقطة او 30 بيب يوميا على اي زوج، على اي سلعة، على اي عملة، على اي شيء انت حابب تتداول عليه. لكن لازم تفهم طبعا الشيء المنطقي والشيء الواقعي. انا النهاردة لو بتعلم شيء جديد مش طبيعي ان انا اوصل للاولمبيك ليفل من اول يوم او من تاني اسبوع او من رابع شهر. الموضوع مش كده تماما. الموضوع هو عبارة عن استمرارية الوصول لهدف ثابت، هدف واضح لمدة 9 شهور على حساب ديمو، ومن بعدها ابتدي اطبق ده على حساب حقيقي. هل من المنطقي ان انا النهارده بتعلم السواقة انزل اتعلم السواقة في الزحمة؟ اكيد لا. لو انا هتعلم سواقه في مكان فاضي. ليه؟ عشان ما اذيش حد. للاسف عشان انت بتتعامل مع الماركت، فبالتالي الاذى والاشياء التوكسيك كلها موجهه ليك. وده الشيء اللي انا عملت عشانه السلسله دي، هي ان انا ازاي اقدر اجيب 30 نقطه باستمرار كل يوم بعد دراستي للماركت. طبعا لو انت شخص لسه بتبدا جديد وبتسال ابدا منين، دي الستارت بوينت بتاعتك، دي النقطة اللي انت تبدأ منها معايا بداية من المحاضرة دي. لكن لازم تفهم شيء، المحاضرات دي مش هتكون كفاية، لكن خلينا نتفق على حاجتين. رقم واحد، المحاضرات دي هتبقى عبارة عن محاضرتين في الأسبوع فقط لا غير. رقم اتنين، ان السلسلة دي مش هتبقى كافية، لازم تشوف الفيديوهات السابقة اللي انا نزلتها. طب فيديوهات ايه بالتحديد؟ ايه الفيديوهات اللي انا احضرها ولو انا مشيت معاك في السلسلة دي هبقى فاهم انت بتتكلم عن ايه، بتتكلم في ايه، بتشوف الماركت ازاي. اول فيديو هو الفيديو اللي انا بتكلم فيه عن السيولة. الفيديو بتاع السيولة ده بيعرفك اماكن السيولة بتبقى موجودة فين والماركت بيتحرك ليه وازاي. رقم 2 الديلي بايز، وهو التحيز اليومي، وده اللي بيخليك انت داخل اليوم النهارده هتبيع ولا تشتري. رقم 3 الفيديو بتاع الجلسات. الفيديو بتاع الجلسات مهم جدا لان ده هيكون العصب بتاع الشغل بتاعنا. وبما ان التوقيت اللي انا بتداول فيه في جلسة نيويورك، اذا كل المحاضرات اللي هتنزل هتكون مختصة فقط بجلسة نيويورك. طبعا زي ما اتفقنا ان الفيديوهات دي هدفها انك انت ازاي توصل ل 30 نقطة يوميا. طبعا لما انا بقول يوميا يعني انا بقول يوميا لشخص متمرس، لشخص ليه سنة ونص لسنتين في المجال. ده الشيء المنطقي، ده الشيء الواقعي. لكن هل انت هتقدر توصل لل 30 نقطة من تاني او تالت او من رابع او من خامس محاضرة؟ ده شيء مستحيل. ده شيء مستحيل. ليه؟ لان بالطبيعي طول ما انت موجود جوه الماركت هيكون عندك اسئله كتير، وكل شمعه بتتحرك في الماركت وكل نقطه بتتكون قدامك في الماركت انت محتاج تسال فيها. فبالتالي انت لازم يكون معاك دفتر للنوتس بتكتب فيه، وبالاستمراريه ومع الوقت الماركت تلقائي هيبدا يجاوبك على الاسئله اللي انت بتكتبها. ودي النقطه المهمه. طبعا مش محتاج اقول لك اي حاجه في المحاضرات دي او اي حاجه في السلسله دي هتكون لايف على الماركت. يعني اي شيء انا بطبقه هنا انا بطبقه لايف على الماركت. مفيش ماركت ريبلاي، مفيش بار ريبلاي، كل حاجه لايف على الماركت. وكل محاضره هيكون معاها التسجيل الخاص بيها بالاكسكيوشن لايف على الماركت. اتفقنا؟ يلا بينا نبدا المحاضره بتاعت النهارده. طبعا معلش انا لسه مبتدئ في حوار الباوربوينت والكلام ده، ولكن انا حاولت اعمل الموضوع سيمبل عشان الناس تفهم انا بتكلم في ايه وهتكلم عن ايه. طبعا مش محتاج اقول لك ان اي شيء انا هسالك فيه انت مجبر انك توقف الفيديو وتجاوب السؤال وتستنى اكمل شرح المحاضره. ومن هنا انت هتقدر تبني خبره كبيره جدا جدا في وقت سريع جدا جدا جدا. في البدايه ده شكل ال 30 نقطه على الناسداك. بالمناسبة أنا تداولاتي كلها خاصة بالناسداك، وأي أمثلة هقدمها هتكون مختصة بالناسداك فقط لا غير. وبالنسبة للناسداك ال 30 نقطة هتكون عبارة عن لو أنا هشتري أو أنا هبيع أيا كان التصنيف بتاعك مش هيختلف لو أنت بايع أو أنت شاري. لكن ال 30 نقطة هي إن أنا أحجز سعر عند 22320 وأقفل الصفقة
عند 22350. يعني تعريف ال 30 نقطة على الناسداك هو عبارة عن فرق النقط اللي موجود ما بين الرقمين دول من 22350 ل 22320. المقدار ده هو عبارة عن 30 نقطة، وبالنسبة لي ده المينيمم رينج اللي أنا بفتح عشانه صفقة. طيب ليه؟ لأن التحركات على الناسداك بتكون سريعة جدا، فبالتالي وصول السعر لل 30 نقطة بالنسبة لي ده شيء بسيط وشيء سهل جدا جدا عليا، وأعتقد وأتوقع أثناء وجودنا مع بعض هتوصل للرقم ده بكل سهولة وتعدي ال 30 نقطة وتوصل لل 50 وال 100. طبعا أنا عندي أمثلة كتير جدا جدا على صفقات 1 ل 7 و1 ل 10 و1 ل 5، وعندي أمثلة كتير لصفقات ب 100 نقطة و120 نقطة. لكن الفكرة والجوهر من سلسلة المحاضرات دي إن أنت النهاردة لسه مش عارف تبدأ بإيه، وفي حين إن أنت لسه هتبدأ. يعني شيء متوقع وشيء رياليستيك اللي هو واقعي إن أنت مش هتجيب 100 نقطة كل يوم، لا الواقعي والشيء المقبول بالنسبة لي إن أنا أوصل لل 30 نقطة. أنا لو عرفت أعمل 30 نقطة كل يوم إذا أنا هعمل محصلة نقاط 150 نقطة في الأسبوع، فبالتالي ده شيء واقعي، شيء بسيط، شيء سهل انا اقدر اوصل له. لكن هل انت تقدر كل يوم توصل لل 100 نقطه؟ لا، انا ما بوصلش لل 100 نقطه كل يوم، كل يوم على حسب الديلنج رينج اللي متوفر عندي، وهي دي الفكره. لذلك لو انت هتبدا بشيء والشيء ده لازم يكون واقعي ومنطقي، فهو ال 30 نقطه ده اسهل شيء، وده شيء منطقي وواقعي بالنسبه لي انك تقدر توصل له. نخش بقى على السلايد اللي بعديها. طيب بناء على التحليل الاسبوعي اللي انا نزلته، لو تفتكر قلت لك ان انا ميولي وتحيزاتي بيرش على الناسداك. لو تاخد بالك الافتتاح بتاع جلسه نيويورك، لان جلسه نيويورك بتفتح الساعه 9:30 وبتنتهي الساعه 11. الساعه 9:30 السعر اتلاقيته ماشي في حركه صاعده جدا ومش موفر لي اي سيت اب بيعي تماما. بالمناسبه ده الوقت اللي انت هتبتدي تكتب فيه. طيب في حين ان السعر افتتح عندي من الساعه 9:30 والساعه 11 وانا عندي تحيز بيعي والسعر مش موفر لي اي فرص بيعيه خلال الرينج ده بالكامل، اذا انا بستنى الجلسه اللي بعديها، والجلسه اللي بعديها هي جلسه نيويورك لانش. طيب نيويورك لانش بتبدا الساعه 11، لكن تكنيكلي بتبدا الساعه 11:30. اذا انا هنا استنيت الساعه 11:30 تيجي، مع العلم ان انا عندي السعر ماشي في ارتفاع خلال جلسه نيويورك. طيب هنا الساعه 11 وده اللاين اللي انا هبدا من عنده اشوف السيوله بتاعتي موجوده فين. طيب ليه؟ لان انا المفروض جلسه نيويورك بتنتهي الساعه 11، اذا انا بشوف ايه الديلينج رينج اللي عندي بدايه من الساعه 11. طيب وهنا اسالك سؤال، ايه اللي انت شايفه هنا؟ طبعا مش محتاج اقول لك، انت لازم توقف الفيديو وتشوف هل انت بتجاوب صح ولا بتجاوب غلط. طيب اللي موجود هنا هو عباره عن باي سايد ليكويديتي متمثل في القمه دي والقمه دي ريلاتيف ايكوال هاي، وفي نفس الوقت عندي سيل سايد ليكويديتي. وبما ان جلسه نيويورك تنتهي الساعه 11 وجلسه نيويورك لانش تبدا الساعه 11:30، فبالتالي اللي انا مستنيه لو انا السعر هيميل لان هو يتجه في الاتجاه البريش، ان السعر يبتدي يسحب الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. طيب ليه؟ لان دي القمه او دي اعلى قمه اتسجلت في جلسه نيويورك. هنا بقى انت شايف ايه؟ طبعا وقف الفيديو. طيب هتلاقي طبعا السعر صعد بعد الساعه 11، يعني ده الخط الفاصل اللي هو بيفصلني عن جلسه نيويورك لنيويورك لانش. السعر صعد لكويد الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا، نتج عن سحب السيوله او سحب القمه السابقه دي. ايه اللي نتج عندي هنا؟ نتج عندي فير فاليو جاب سلبيه. اذا الفرصه اللي انا عايز اشوفها اتوفرت دلوقتي بالنسبه لي في التوقيت بتاع جلسه نيويورك لانش. طبعا البديهي والطبيعي ان الدخول بتاعي هيكون من قمه الفير فاليو جاب، الستوب لوس بتاعي هيكون اعلى قمه الشمعه. طبعا في حاله ان انت لسه بتدرس، انت هيكون عندك خوف من فكره ان تشوف السعر بيصعد بقوه، او عموما السعر بيصعد وانت بتبيع. الفكره دي بالنسبه لك هتكون مقلقه جدا جدا جدا. الفكره هنا ان انت تبتدي تشوف الماركت وتشوف البيهيفيور بتاع حركه السعر ده قدام عينك، لان ده شيء انا ما اقدرش اجبرك عليه، شيء ما اقدرش اقول لك لازم تقتنع بيه. مفيش اي شيء في الماركت بيجي بالاجبار، الشيء بيجي من خلال التعود على رؤيه الشيء
الشيء ده. فبالتالي في مشكله ممكن تواجهها في البدايه، انك تبيع وتشوف السعر بيكون شمعه صاعده، دي بالنسبه لك ممكن تعمل لك مشكله. فبالتالي حل المشكله دي ايه؟ انك تشوف الكلام ده بيحصل قدام عينك اكتر من مره. كم هي عدد المرات دي انا ما اعرفش، لكن اللي اقدر اجاوبك بيه على السؤال ده هي ان عدد المرات اللي يخليك انت في الكومفورت زون، يخليك انت مرتاح، يخليك انت شايف الحركه من قبل ما الحركه دي تحصل، يخليك واثق في الحركه ان هي هتحصل من قبل ما هي تحصل. فبالتالي اللي عايز اوضحه لك هنا ان الشعور، الاحساس اللي انت هتحسه ده هو عباره عن احساس مكتسب، وان انت تكتسب شيء من الماركت انا ما اقدرش اقول لك هتكتسبه بعد يوم 2 10 اسبوع شهر، ده شيء انا ماليش يد فيه، الشيء ده هيجي بالراحه بتاعتك انت ليه. فبالتالي انت لازم تعرض نفسك ليه فتره كفايه لحد ما تثق فيه، ما يسببلكش اي ازمه ولا اي مشكله. طبعا انا مش محتاج اقول ان الستوب لوس بتاعي انا بحطه فوق قمه الشمعه الثانيه، لكن في حاله ان انت كنت هتواجه مشكله في الموضوع ده وهتحس ان الستوب لوس صغير، فبالتالي هتحطه فوق السوينج هاي دي. الطبيعي والنورمال ان السعر ما يوصلش ل 50% من الاوردر بلوك اللي موجود هنا، او بالمعنى الادق للتشينج ان ستيت اوف ديليفري ده، لكن عشان انا عارف ان السعر كده كده مش هيوصل للاوردر بلوك في الاساس، فبالتالي في الموديل ده الستوب لوس بتاعي اتحط فوق قمه الشمعه. طيب البروفيت بتاعي فين؟ البروفيت بتاعي عند السيل سايد اللي موجود هنا، وزي ما انا قلت لك لو انا عندي سيل سايد موجود هنا وعندي فير فاليو جاب، فانت المفروض عارف لو انت حضرت فيديو السيوله ان السعر بيتحرك باستهداف حاجتين، يستهدف السيوله ويستهدف الان افشنسي او الفير فاليو جاب. وبالتالي في الموديل ده انا متوفر عندي السيل سايد ليكويديتي ومتوفر عندي فير فاليو جاب ايجابيه، وبالتالي دول انا بعاملهم معامله الدرو اون ليكويديتي، وان السعر هينزل يستهدف المناطق دي. طبعا الاستهداف بتاعي بيكون 30 نقطه فقط لا غير، انا مش مهتم ان السعر ينزل لقاع السيشن، انا مش مهتم ان السعر ينزل 100 نقطه 200 نقطه 300 نقطه، انا هنا واضح محدد موديل مش هغيره ابدا ابدا، عباره عن انتري ستوب لوس 30 نقطه قفلت الماركت شكرا. السعر بقى نزل 100 200 300 انا ماليش دعوه. وهي دي الفكره، ان حطني على اول التراك. يعني في ناس بتقول لي انا عايز اتحط على بدايه الطريق الصحيح، دي بدايه الطريق الصحيح. طبعا مع التعود ومع الاستمرار هتوصل لل 50 نقطه ولل 100 نقطه، الكلام ده هيبقى ايزي عليك، لكن انا عايز حاجه او ستارتنج بوينت ابدا بيها، هي دي هتلتزم بيها، اجباري عليك تلتزم بيها. وهي دي الفكره، ان المشكله هنا بفكره الالتزام، هل انت هتلتزم بالموديل ده؟ وبالتالي الاجابات كلها موجوده عندك انت. جميل جميل. طبعا زي ما انت شايف السعر الساعه 11:30 بالظبط، وهو اللي من الناحيه الفنيه السعر دخل جوه الجاب جوه الانتري بتاعتي، والستوب لوس موجود فوق القمه، والسعر نزل جاب البروفيت بالشكل ده. طبعا دي الانتري بتاعتي وده الخروج بتاعي. الانتري بتاعي كان عند 21978، الخروج بتاعي كان عند 21945، يعني كان في سليبج، ولكن السليبج ده كان سليبج ايجابي ب3 نقط زياده. طبعا السليبج اللي من النوع ده مرحب بيه جدا جدا. وبكده انا انتهيت من المحاضره، هسيبكم مع اللايف اكسكيوشن اللي كانت على الماركت. انا بتمنى لكم التوفيق، بتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده كده يا رب.